Salut tout le monde, أنا طارق بن عمار. اليوم باش نتعلموا مع بعضنا كيفاش نخدموا des animations ou des jeux vidéo على اللوجيسيال ماكروميديا فلاش 8 بروفيسيونيل. دونك نبداو بارتي الاولانيه اللي هي الانيسياسيون لللوجيسيال نتاعنا، ونبداو بالريبريزونطاسيون تاع الانترفاس جرافيك. دونك هذا الكتاب نتاعي اللي عنده الفيرسيون يحل باج 82. دونك يلقى انيماسيون فلاش. دونك هذه اول انترفاس تطلع كي تحل لوجيسيال فلاش. دونك عندك البارتي الاولانيه البار هذه تتسمى باغ دي منو، اللي فيها لي منو نتاعنا. هذايا الباغ برينسيبال، هذوما لي بانو افيشي اللي فيهم البيبليوتيك نتاعك. كاتريامون سيناريو نتاع جو ولا الانيماسيون نتاعنا. سانكيامون دوكيومون. دونك سيزيامون عندنا الانسبكتور دي بروبريتي اللي هما البروبريتي نتاع دوكيومون نتاع لي زوتي اللي باش نستعملوها. سيتيامون عندنا لا بواط à outils تاع لي زوتي اللي باش نخدمو بيهم. دونك ويتيامون هذه الكل هي لا زون دو ترافاي. عندنا لو كالك اكتيف والتيت دو ليكتور نتاعنا. عندنا البار ديديسيون وعندنا لا ليني دو طون. دونك نحلو اللوجيسيال نتاعنا، نعملو كرياسيون دان نوفو دوكيومون فلاش. دونك اول حاجه نلقاو هنايا لي زوتي اللي باش نخدمو بهم. الخدمه لهنا باش تكون جينيرالمون بالسوري والكلافيي. دونك نبداو بالوتي نتاع سيليكسيون اللي هو نعمل بيه سيليكسيون لي زوبجي اللي موجودين في الدوكيومون تاعي. عندي لوتي نتاع ترانسفورماسيون ليبر باش نعمل بيه تو سكي ترانسفورماسيون، باش نكبر ولا نصغر ولا ندور في لوبجي نتاعي. عندي لوتي ليني باش نعمل دي ليني بيه. عندي لوتي اوفال باش نعمل اوفال. دونك لو فيت باش تجيك سيركل صحيحة تنزل على شيفت وتصور السيركل. دونك تطلع ولا تهبط تقعد سيركل صحيحة. دونك عندي لوتي ريكتانجل باش نعمل بيه ريكتانجل. وننزل على لوتي ريكتانجل عندي لوتي بوليغون. دونك لوتي بوليغون باش نعمل بيه بوليغون. ولا تجي في لي زوبسيون لهنا عندك لي كولور، تختار الكولور نتاع الفون والكولور نتاع الرومبليساج، الكولور نتاع الرومبليساج والكولور نتاع التري البرانية اللي هي البوردور. تنجم تختار البوردور البرانية دونك تولي بوانتيي ولا سولون ش عندك لهنا. وفي لي زوبسيون نجم ستيل هو بوليغون تبدلو ايتوال. دونك تختار نومبر دو كوتي في الايتوال، بار اكزومبل نحط 10 ولي نصور ايتوال في هادي السومي. دونك عندك لوتي غوم باش تفسخ بيه. دونك فما دي زوبسيون لهنا في الغوم، تنجم تفسخ بالروبيني اللي هي يفسخ باغ كولور، ينحي كولور كامل. وعندك دي زوبسيون لهنا تفسخ نورمال ولا تفسخ كان لي زون رومبلي ولا جوست لي ليني اللي هما نتاع التراساج، ولا تفسخ لي زون سيليكسيوني معناتها تعمل سيليكسيون بالوتي دو سيليكسيون تفسخهم، ولا تفسخ جوست لانتيريور معناتها كي تبدا من هنا تفسخ كان لانتيريور، كي تخرج لبرا ما عادش يفسخ. دونك عندي لوتي بانسو ولوتي كريون. كيف في البانسو عندي دي زوبسيون وين نجم نصور بالبانسو بتاعي. دونك جينيرالمون هذا اللوجيسيال نتاعنا شنو فيه. دونك عندنا لهنا لي سيكونس باش نعمل سيكونس نمشي لانسيرسيون نعمل سيكونس. دونك يوليو هوني زوز باش تفسخ واحده ولا تصير اي موديفيكاسيون. جينيرالمون الانترفاس نتاعك بار ديفو يجيك هكا. اذا كان بار اكزومبل تبدل الانترفاس، بار اكزومبل ما لقيتش السيناريو وما عرفتش ترجعها من هنا، دونك تمشي البريزونطاسيون دو ليسباس دو ترافاي وترجعو بار ديفو. دونك نمشيو فenêtre، نمشيو اوتر فenêtre ونحلو سيكونس تخرج لي لهنا فenêtre دي سيكونس. دونك عندي سيكونس جديده اللي عملتها لا كرياسيون وعندي سيكونس القديمه. دونك لي سيكونس لهنا كي يبداو مرتبين الترتيب، لوردر اللي باش يصير لهنا هو بيدو اللي باش يخدم في الاكزيكسيون نتاع الانيماسيون تاعنا. دونك بار اكزومبل انا سيكونس جديده باش نفسخ.
دونك هذه البارتي الاولى initiation. من بعد شو نشوفوا tout ce qui est interpolation mouvement ولا forme, ونشوفوا tout ce qui est traitement على les textes, معناتها نعملوا des interpolations على les textes, وبعد نشوفوا tout ce qui est script ولي بوتون تاعنا. دونك تو باش نشوفوا l'ordre des calques. باش نعمل un nouveau calque, نجي لهنا نعمل انسيري ان كالك. دونك عندي كالك جديد. الخدمة هذه موجودة في الكالك الأول. بفات انك تحب تخدم على الكالك الجديد ومن غير ما تشوف الخدمة نتاع الكالك الأول، تعمل كليك على البوان هذا. البوان هذا معناتها نحيت لافيشاج، عملت ماسكي للافيشاج نتاعو. ولا في البوان هذا معناتها تولي معاش يولي موجود، اما معاش تنجم تبدل فيه حتى شيء. تبدا على الكالك هذا لا تنجم تعمل سيليكسيون لا تبدل. دونك الكالك هذا بار اكزومبل نجي نبدل الكولور نتاعي، نحط بار اكزومبل فير بو نامبورت، باش نعمل سيركل لهنا. الاوردر نتاع الكالك كي تبدل الكالك 2 لوطا يولي الكالك 2 هو اللي في الاريير بلان. دونك لهنا عندنا سيكونس ديماج، سيكونس الاولانيه فيها دو كالك، عندنا دي زيماج لهنا. دونك انا نحب بار اكزومبل الفون هذايا يقعد اكتيف حتى لل 25. دونك نمشي ل 25 ونعمل كليك بالبوطون دروات ونعمل انسيري اون ايماج. دونك انسيري اون ايماج شنو تعمل هي ان فيت؟ تعمل كوبي على الايماج الاولانيه في ال 25 ايماج هذوكم الكل. دونك نجي بار اكزومبل في الايماج هذه ونبدل لوبجي نتاعي، سيليكسيوني لوبجي نتاعي ونبدلو من بلاصتو، نرجع للايماج الاولى نلقاه تبدل، خاطر هذه كلها كوبي على الاوريجينال. دونك كي نحب نعمل ايماج جديده نجي بار اكزومبل في ال 26 نعمل انسيري اون ايماج كلي، تولي هذه ايماج كامله حتى ال 25 وحدها هذه ايماج اخرى. الفيت اني نبدل في الايماج هذه الاولى تقعد كيما هي. وعندي انسيري اون ايماج كلي فيد. دونك هذه باش نعمل بها ايماج كلي اما فارغه، معناتها باش نبدل فيها فورمه اخرى ولا باش نعمل فيها خدمه اخرى. دونك كيف لهنا بار اكزومبل تجي لهنا يا ما تخدم بالمنيو نتاعك ولا تخدم لي راكورسي اللي هما بار اكزومبل باش تعمل انسيري اون ايماج بالاف 5 ايماج كلي بالاف 6. دونك في الاكزيكيوشن نعمل كونترول انتري يخرج لي السيكونس اللي عندي الكل. دونك ان فيت هو قاعد يمشي 25 ايماج فيكس ومن بعد في الايماج 26 يتحرك. هنا نجم نشوف لي كوموند اللي عندي في البار كونترول باش نتستي الانيماسيون الكل. ننزل على كونترول وانتري باش نتستي سيكونس بركه من لي سيكونس اللي عندي، كونترول والت وانتري، ولا تنجم ديريكتومون من هنا. دونك هذا التيست اللي باش يصير. دونك جينيرالمون هذه الباتي الاولانيه نتاع الخدمه.